السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة سلوى ديزاد. ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نديرو وصفه تاع شوربة فريك، يعني والله غير تجي بنينه ما شاء الله. سيوها ورجعوا لي الخبر. انا واش عندي هنايا؟ عندي شوية جلبانه مع شوية حميصه، هنا زوج حبات تاع courgette، 4 زروديه parce que صغيرة يعني رقيقه، بالك ماهيش تبان لكم mais vraiment رقيقه وصغيره. حبه بطاطا، هاد الوصفة انا درت فيها حبه بطاطا بصح صغيرة، ما باليش est-ce que تبان الحجم ديالها، يبان بلي صغير، هي vraiment صغيرة. وفي هاد الوصفة درت بطاطا، mais انا ندير وصفه واحدة اخرى من داك نديرها بالبطاطا، من داك نحيها البطاطا، يعني في كلتا الوصفتين ولا غير تجي بنينه ما شاء الله، juste ال goût يتبدل شوية. عندنا هنا زوج فلفل حار، عندي كرافس، نعناع نديرو غير الورق ما نديروش هذاك الغصن ديالو، وحشيش الشوربة. عندنا شوية تاع اللحم، انا حنزيد لها دجاج كان عندي في ال congélateur، شوية مصدر مع الجناحتين وهذوك الزوائد. عندي هنايا جامبو sauce tomate هادية، الا عندك طوماطيش تاع الحب ديري حبه طوماطيشه كبيرة ولا زوج moyens ولا زوج صغار. هنا انا من داك نديرها بطوماطيش تاع الحب، من داك نديرها بهاديه، يعني le choix ليك. حبه بصل كبيرة، سنينات تاع توم، كاين اللي ما يديرلهاش التوم، انا ندير لها التوم. عندي الفريك هنايا غسلته وشللته مليح حتى يروحوا له كاع هذاك التخش ديالو الزائد، حتى يولي الماء ديالنا صافي، باش من بعد c'est bon نحطوه هنا وتشمخ وتنفخ. عندي في les épices فلفل عكري، فلفل كحل، شوية هذوك الخليط تاع الشوربة، les épices هذوك spécial تاع الشوربة. عندي القزبر، عندي شوية راس الحانوت، القرفه، ونزيد لهم زوج مكعب جامبو دجاج. Bon انا نروح نرابي البصل ديالي ونوجد القدرة تاعي ونشوفو كيف كيف. نبداو بسم الله. هنا ندير مغرفه تاع margarine، de préférence الا عندكم سمن ça sera mieux. نزيد معاها زوج مغارف تاع زيت، زوج مغارف كبار نتاع الزيت. يعني الشوربة تحب ليدام و les morceaux تاع اللحم de préférence يكون فيهم شوية شحم، يا من الاحسن تاع الرقبة ولا les côtelettes، mais اللي عندكم ماشي مشكل. هنا نخليها تذوب ونروح نحط اللحم ديالي. نبدا انا نحط اللحم ديالي هكذا، نقليه شوية ومن بعد نزيد هذاك الدجاج تاعي، خليه يتقلى شوية هكذايا. ونزيد الدجاج هنا كيما راكم تشوفوا comme si راني نقلي فيه، يعني يعطينا واحد البنه في ال début ولا غير ما شاء الله. وصفه مضمونه مجربه 100%، جربوها وكتبوا لي commentaire. انا sûre ما كاش اللي حيكتب لي يقول لي ما عجبتنيش باذن الله. تبعوا برك الطريقة ورجعوا لي الخبر. هنا نزيد هذاك الدجاج ديالي من ال congélateur carrément، ما يهمش. كاين اللي يقول لك لازم تغسليه، وهي علاه انا قريتها une fois قال لك بلي البكتيريا تتكاثر، لازم ال congélateur carrément للنار باش ما عندها وين تبدا تخدم. انا هنا نغطيها، نخلي المرصوات هذوك وحدهم يولوا morceau morceau ما يقعدوش جامدين، نغطيها ومن بعد نشوفوها. كيما راكم تشوفوا هنايا راهو décongelé كاع هذاك الدجاج. Bon هي الشوربة السر ديالها باش تجي بنينه لازم تعطوها وقتها في تقليه، خليها تتقلى ال maximum، تتقلى البنه ديالها كاع تديه في التقليه تاعها. دوك انا ندير البصل اني رابيتو، نحط البصل ديالي مع هذاك الثوم، نخلط، نزيد نخليهم يتقلاو مليح. من بعد باش نبدا ندير الحشيش و les épices، نخليه يتقلى مليح. البصل ديالي راهو داب، انا راح ندير له التوابل ديالي، نديرهم، نزيد معاهم الملح. وزوج مكعب تاع جامبو. هاي ليك نديرو تاع الدجاج، نزيدو ال deuxième. هنا اختياري، تحبي ما ديرهش ما ديرهش. نزيد انا الملح ونخلطهم ونخليهم يتقلاو. هكذا دوك انا نزيد الحشيش ديالي. voilà ها هو حشيش نعناع والكرافس. خليت شوية حشيش شوربة باش نقدمو في الطبق، يعني تاع التقديم. voilà هكذا نخلط، نخليهم يتبلوا مليح. كيما قلت لكم الشوربة تاخذ وقت بزاف، التقليه ديالها، التقليه تاعها بزاف مهمة. هاد الطريقة، هاد l'étape plutôt. voilà نخليها انا شوية يزيد يتقلى ومن بعد نكملو. راهم تقلاو، دوق انا نزيد لهم الحميصه مع الجلبانه. voilà نخلط. ونزيد لهم الخضرة ديالي. انا نحط كلش في ال début، وكي طيب الخضرة c'est normal نجبدها باش نرحيها. هنا اللي ما حبتش دير الحار دير طرشي، يعني هاد الوسمو طرشي ولا حار بزاف يبدل ال goût ويمد لها واحد البنه، يعني جربوها ومن بعد حكموا. هنا الحار الا ما كانش حار ولا حبيتوه تقدري تقبيه هكذا شوية بالموس. voilà هكا تفتحيه باش يطلق البنه ديالو. هذا en cas راحتي ديريه في la fin، انا ما خليهش حتى la fin، دوق شوية نديرو وما خليهش حتى يتحرحر، تما نجبدو غير يطلق البنه ديالو. هاكو تشوفوا هكا ولا غير منظر، يعني حتى الريحة تاع راني نشم الريحة تاع الحشاوش مع les épices كيفاش راهي والبصل وكاع، يعني راهي ما شاء الله. bon انا نخليه هكذا يتقلى ومن بعد نروح نزيد الفريك وطوماطيش ديالي. نزيد مغرفه تاع طوماطيش كبيرة، bon هذه صغيرة حنزيد، ما تخافوش ماهيش حتجيكم قارصه. خفتي من القروسيه زيدي لها شوية تاع سكر. نزيد انا ندير sauce tomate. الى هنايا كنتي حديري طوماطيش تاع حب c'est normal، نحي لها القشور، نحي لها الزريعه، رحيها وديريها. عفوا هنايا على حسب la quantité تاع الشوربة شحال حديري، يعني على حسابها est-ce que ديريها كاع ولا ديري نصها، ça dépend. انا درتها كاع. دوق انا نخلط ومن بعد نزيد الفريك. دوق هنا نزيد الكمية تاع الفريك ديالي، هاي ليك نخلط نخليه يتقلى معاهم شوية. كاين اللي يخليه حتى la fin، انا نديرو في ال début هكذا. نخلط مليح، نزيد زوج ريسان حار ديالي هكذا، نزيد نخليهم يتقلاو شوية ونمرق. راهم تقلاو مليح. دوق انا هنايا نمرق، وكي طيب الخضرة ديالي نحيها نرحيها ونبدا نزيد نرجع بشوية، نشوف على حساب القوام اللي راني حابته تاع الشوربة. كاين اللي يحبها خفيفة، كاين اللي يحبها ثقيلة، انت على حساب كيفاش حبيتي. كي ترحي ما ترجعيش كاع هذيك la soupe تاع الخضرة اللي ترحيها ما ترجعيهاش كاع à la fois، يعني رجعي غير بالعقل حتى وين توصلي للقوام. انا نجبدها نرحيها نعاود نرجعها كاع، parce que حافظه القدرة ديالي شحال لازم نمرقها وشحال و la quantité تاع الخضرة كيف كيف. دوق انا نزيد الماء، هاي ليك انا نزيد نمرق، Voilà كيما راكم تشوفوا، يعني ولا غير ريحتها بدات تطلع، حتى هذاك الفلفل راهي ريحته باينة. Voilà دوك انا نخليها طيب petit feu، ومن بعد نرحي الخضرة ديالي ونشوفوها في طبق تقديم. Voilà هذه هي الشوربة ديالنا، يعني واحد الريحة واحد الكوخ راه ما راكوش هنايا، يعني حتى اللون ديالها ما شاء الله. كما قلت لكم خياتي جربوها، وصفه مضمونه وناجحة 100%. خلي راجلك يفرح بك، خلي la famille ديالك يفرحوا بك، surtout في سيدنا رمضان ان شاء الله راهو قريب، ان شاء الله نكونوا من الحيين. وصفه على ضمانتي، حتى القوام ديالها تتحكمي فيه كيما تحبي. انا de toute façon حافظه كيفاش ندير القدرة ديالي. شوفوا القوام ديالها ما يجي خفيف ما يجي ثقيل، شوربة بنين على تاع العرس، قد ما نقول فيها والله ما نعطيها حقها، يعني ما شاء الله كيما راكم تشوفوا بعينيكم، والله غير بنه vraiment هاربه هاد الشوربة. زعما نشكر روحي mais ولا غير تستاهل. À la fin نقول لكم خياتي الا عجبتكم الوصفة ما تنساوش ديروا j'aime و abonner، فعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. تهلاو في روحكم، ديروا نيه وما ديروش لامان.